La famille، اليوم كان خاصني نمشي للبيت الاخر اللي كنت خليت فيه الحوايج، خصني نهبط واحد الناموسيات ونهبط شي حوايج. وانطاكي مسكين يوم الجمعة ما كيخدمش. قال لي والله خويا نمشي معاك، ما نخليكش بوحدك. لحقاش عيط لمواد خويا ما لقيتوش، عيط ليوسف لقيتو خدام، عيط لزوير ما كيجاوبنيش. La famille، اليوم كان خاصني نمشي للبيت الاخر اللي كنت خليت فيه الحوايج، خصني نهبط واحد الناموسيات ونهبط شي حوايج. وانطاكي مسكين يوم الجمعة ما كيخدمش. قال لي والله خويا نمشي معاك، ما نخليكش بوحدك. لحقاش عيط لمواد خويا ما لقيتوش، عيط ليوسف لقيتو خدام، عيط لزوير ما كيجاوبنيش. لا، الواعره هابطين في دروج، قلت له واش هزيتي الساروت؟ قال لي اه هزيت. ودابا راه هزيت الساروت ديال الدار، ولكن الساروت ديال الماريو اللي غنخويه لقيت راسي ناسي. دابا كنعيط لزوير باش يجيبوا ليا. المهم تحسر شوية ويقول لي انطاك يشرب قهوه، شوف. ولا خليتينا ناعس في الدار اخويا. اه والله، دابا يلا غنتسناو زوير، الا جاوبني. ما جاوبنيش غنمشي نصلي الجامعة، عاد غنمشي نقضي الغرض. الله يتا الرجوع، تكون ما جاوبتينيش غنبقى محنسن. خلاص هذا خلاص. ضروري ضروري، خلاص في البلاص دابا تمشي ناشط. دابا انا نصورك دابا غتبين. الله يتا دابا، هات هات ها. دابا خلاص. هات دابا دابا، هات هات، هادشي ناشط دابا. الله يرحم لك الوالدين، الله يسهل عليك، شكرا زوير. لا لا، كنخلص، اقسم بالله سول. عجب شي كان ناعس سبير. دابا بيني وبينك هو صوفاني ما تخلصش، هو كيتخلص. لك شنو تقول لي اجلها. لا وحق الرب خويا، دابا باغي تجر لي ثاني، دير لي abonnement في شي لعيبات في الدرب وفهمني. الرجولة. صافي حيد. مخلصه. خالص، كلشي كلشي خالص. واخد الخبر في اوضك، خلصت الخبر. هادشي اللي كاين اخويا والله. تحية لخويا الحزكول. تحية اخويا، كتاب لي اليوم اشرب قهوة ما انطاك. مرحبا في اي وقت والله. اول مرة تنخلي لي الوالد. مسكين الله يرحمه. شد الماريو كله خويناه، دابا كنخويو في هذا. Décédé le 2006 2006 2006. مات في 2016 12. شحال كانت عندك من عام انطاك 2006؟ 11 عام. با با با، زين كانت عندها 8 سنين. دابا هادشي كله خصو يخواه بالجميله. انطاك اش قلتي لي دابا؟ قلت لك اليوم ندير نقول شي، والله شنو نخلص الشعر هذا. وما تعاونيش، خلينا نجيب بوحدي نضرب تماره. والله ما نشوف. يوسف خدام، مراد ما مساليش، نضرب تماره بوحدي. لا خويا، حصلت يوم الجمعة ما خدامش، واخوتي حنا كنضرب تماره في خاطر الوالده. خويا المهم عاد هاد اللقطة اللي خويا قلتي وجه شماره هو انا ما كذبش. لي الصراحه. وريهم الغباريه. لا لا، ماشي شي حلو ساهل، لا. لا ما ساهلش اخويا، ساهل والله عندك. ساهل وساهل والله ما أخويا. ساهل. ساليش اخويا، ساليش معاك. تماره plombier، جيب كفته، دجاج، بطاطا، خيزو، les pâtes complet. شنو هي torsade و penne؟ زعما واش tagliatelle الشكل ولا ديالو. penne ولا ficelle. شنو هي torsade؟ عارفه زعما شايفها صح. تكون عليا. مكتوبه. Thon gelé، perlé مسوس، شوية ديال البنان، الخيار و tomates cerises، الغيت، موطار، الخل الابيض. والا تفكرت شي حاجة نقولها لك، بحال زعما راه ما ناسيه. الماء الماء باينة الماء. وجيبو انت اخويا. Thon gelé، perlé مسوس، شوية ديال البنان، الخيار و tomates cerises، الغيت، موطار، الخل الابيض. والا تفكرت شي حاجة نقولها لك، بحال زعما راه ما ناسيه. الماء الماء باينة الماء. وجيبو انت اخويا. قلت لي سير انت تقدى دابا، انا كنتسنى مراد ما تعطاش علينا شي 3 السوايع دابا باش خلانا مرهونين. مشينا للجامع ومشينا ما عرفت فين، هو باقي مراد كان جاي من قبل، هو جاي. لا. باش يهزينا هادشي تولي الطوموبيل باش يدينا للدار. سير اخويا تقضي الغرض الاول. صبر جميل. ها. تقول مراد اش كتبوا لك في l'ascenseur؟ اه، دقوا عليا مواد البناء وداك الشيء البناء. فتشي كل يوم كاع ما فتشك ضربش معاك شماره. الرجوله، تانا ما ندوزكش. والله ما نخليك بالله. هاو مراد جا دار مزيان، عمرنا ليه الطوموبيل. تهلا، مشي تقدم مسكين. عرفتي شنو عنده؟ ليسته ديال التقديه.